بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل قدري نورا وسعادة. يا رب فتح لي أبواب الخير والرزق. اللهم نور طريقي وارزقني في دنياي. يا رب اجعل أيامي مفتحة بالنجاح. اللهم بارك لي في كل عمل أقوم به. يا رب اجعل نصيبي وفيرا ومباركا. اللهم أنزل علي رحمتك وفضلك. يا رب اجعل حياتي سعيدة ومطمئنة. اللهم فتح قلبي للخير والهدى. يا رب أرزقني رزقا طيبا وواسعا. اللهم احمني من كل شر وضيق. يا رب اصلح حالي وضياني وأموالي. اللهم اجعل كل أيامي مليئة بالنعم. يا رب انصفني في كل مساعي. اللهم اجعل أحلامي حقيقة ومباركة. يا رب اجعل نصيبي من الخير دائما. اللهم ارزقني الفرج والمخلصة. يا رب اجعل كل أيامي منورة برضاك. اللهم أنزل علي بركة الحياة والرزق. يا رب اجعل قلبي ممتلئا بالشكر والفرح. اللهم سهل لي الطرق وفتح لي أبواب الخير. يا رب اجعل نصيبي في كل مجال مباركا. اللهم اجعل أيامي مزينة بالطمأنينة. يا رب اجعل قدري منورا ومحمودا. اللهم ارزقني في الدنيا والآخرة فضلا وخيرا. يا رب اجعل نصيبي في الخير دائما ومتجددا. اللهم احفظني من كل حاسد ومكروه. يا رب اجعل حياتي مليئة بالسرور والرضا. اللهم اجعل أيامي موفقة ومباركة. يا رب أنزل علي فضلك ورحمتك. اللهم اجعل نصيبي في الرزق والعلم والهدى. يا رب اجعل قدري مشرقا ومباركا. اللهم ارزقني حظا واسعا وسعادة دائمة. يا رب اجعل أيامي ناعمة وممتلئة بالخير. اللهم اجعل قلبي متصلا بك ومتوكلا عليك. يا رب فتح لي أبواب الخير والنجاح والفرج. اللهم انزل علي رزقا وفضلا وبركة. يا رب اجعل نصيبي مضاعفا ومباركا. اللهم اجعل حياتي هادئة ومزينة بالنعم. يا رب اجعل قدري مفتوحا ومتوقعا بالخير. اللهم اجعل أيامي متوسعة وممتلئة بالرضا. يا رب أنزل علي بركتك وفضلك ورحمتك. اللهم اجعل نصيبي مشرقا كالشمس وممتلئا بالخير. يا رب اجعل قدري ومستقبلي موفقا ومباركا. اللهم اجعل حياتي في سلام ورضا وسرور. يا رب اجعل نصيبي مليئا بالرزق والخير. اللهم ارزقني نورا وهدى وفرحا دائما. يا رب اجعل أيامي متوسعة وممتلئة بالنعم. اللهم اجعل نصيبي وقدري مباركا ومنورا. يا رب اجعل قلبي مشرقا بالطمأنينة والخير. اللهم صل على سيدنا محمد وآله واجعلني من الموفقين برحمتك وارحم الراحمين.
اللهم اجعل قدري مزينا بالنعم والفرج. يا رب ارزقني طمأنينة وسعادة دائمة. اللهم فتح لي أبواب الرزق والخير. يا رب اجعل نصيبي متجددا ومباركا. اللهم اجعل أيامي مشرقة ومزينة بالسرور. يا رب انزل علي بركتك وهداك. اللهم اجعل قلبي متصلا برضاك وحكمتك. يا رب اجعل مستقبلي ناعما ومباركا. اللهم ارزقني خير الأيام والرزق والسعادة. يا رب اجعل حياتي هادئة وممتلئة بالطمأنينة. اللهم فتح لي كل باب مغلق برحمتك. يا رب اجعل نصيبي في الخير والهدى والفرج. اللهم اجعل قدري موفقا وممتلئا بالنعم. يا رب انزل علي فرحا وسرورا وبركة. اللهم اجعل أيامي ناعمة ومزينة بالخير. يا رب اجعل حالي متحسنا ومباركا. اللهم ارزقني رزقا واسعا ومباركا في كل شيء. يا رب اجعل نصيبي دائما وممتلئا بالفرج. اللهم فتح لي أبواب الخير والرزق والسرور. يا رب اجعل قلبي مشرقا بالطمأنينة والخير. اللهم اجعل أيامي موفقة ومزينة بالرضا. يا رب أنزل علي بركتك وفضلك دائما. اللهم اجعل نصيبي مضاعفا وممتلئا بالخير. يا رب اجعل قدري موجها إلى النجاح والسرور. اللهم ارزقني في الدنيا والآخرة فرجا وسعادة. يا رب اجعل حياتي مزينة بالطمأنينة والنعم. اللهم اجعل أيامي مباركة ومتوقعة بالرزق. يا رب انزل علي فضلك ورحمتك وهداك. اللهم اجعل نصيبي في كل مجال مباركا ومنورا. يا رب اجعل قدري متسعا. يا رب اجعل قدري متسعا وممتلئا بالخير والفرج. اللهم ارزقني نورا وهدى وسعادة دائمة. يا رب اجعل أيامي ناعمة وممتلئة بالرضا والخير. اللهم اجعل نصيبي وقدري مشرقا ومباركا. يا رب اجعل قلبي متصلا برضاك وحكمتك دائما. اللهم اجعل أيامي موفقة وممتلئة بالنعم والرزق. اللهم اجعل نصيبي في كل خير مباركا ومنورا. يا رب ارزقني فرحا وسرورا وسلامة دائما. اللهم اجعل قدري مشرقا ومباركا برحمتك. يا رب اجعل نصيبي وحياتي مزينة بالخير والسرور. اللهم اجعل أيامي متوسعة وممتلئة بالنعم والفرج. اللهم اجعل قلبي مشرقا بالطمأنينة والهدى والرضا. اللهم صل على سيدنا محمد وآله واجعلني من الموفقين برحمتك وارحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل قدري نورا وسعادة. يا رب فتح لي أبواب الخير والرزق. اللهم نور طريقي وارزقني في دنياي. يا رب اجعل أيامي مفتحة بالنجاح. اللهم بارك لي في كل عمل أقوم به. يا رب اجعل نصيبي وفيرا ومباركا
ومباركا. اللهم أنزل علي رحمتك وفضلك. يا رب اجعل حياتي سعيدة ومطمئنة. اللهم فتح قلبي للخير والهدى. يا رب أرزقني رزقا طيبا وواسعا. اللهم احمني من كل شر وضيق. يا رب اصلح حالي وضياني وأموالي. اللهم اجعل كل أيامي مليئة بالنعم. يا رب انصفني في كل مساعي. اللهم اجعل أحلامي حقيقة ومباركة. يا رب اجعل نصيبي من الخير دائما. اللهم ارزقني الفرج والمخلصة. يا رب اجعل كل أيامي منورة برضاك. اللهم أنزل علي بركة الحياة والرزق. يا رب اجعل قلبي ممتلئا بالشكر والفرح. اللهم سهل لي الطرق وفتح لي أبواب الخير. يا رب اجعل نصيبي في كل مجال مباركا. اللهم اجعل أيامي مزينة بالطمأنينة. يا رب اجعل قدري منورا ومحمودا. اللهم ارزقني في الدنيا والآخرة فضلا وخيرا. يا رب اجعل نصيبي في الخير دائما ومتجددا. اللهم احفظني من كل حاسد ومكروه. يا رب اجعل حياتي مليئة بالسرور والرضا. اللهم اجعل أيامي موفقة ومباركة. يا رب أنزل علي فضلك ورحمتك. اللهم اجعل نصيبي في الرزق والعلم والهدى. يا رب اجعل قدري مشرقا ومباركا. اللهم ارزقني حظا واسعا وسعادة دائمة. يا رب اجعل أيامي ناعمة وممتلئة بالخير. اللهم اجعل قلبي متصلا بك ومتوكلا عليك. يا رب فتح لي أبواب الخير والنجاح والفرج. اللهم انزل علي رزقا وفضلا وبركة. يا رب اجعل نصيبي مضاعفا ومباركا. اللهم اجعل حياتي هادئة ومزينة بالنعم. يا رب اجعل قدري مفتوحا ومتوقعا بالخير. اللهم اجعل أيامي متوسعة وممتلئة بالرضا. يا رب أنزل علي بركتك وفضلك ورحمتك. اللهم اجعل نصيبي مشرقا كالشمس وممتلئا بالخير. يا رب اجعل قدري ومستقبلي موفقا ومباركا. اللهم اجعل حياتي في سلام ورضا وسرور. يا رب اجعل نصيبي مليئا بالرزق والخير. اللهم ارزقني نورا وهدى وفرحا دائما. يا رب اجعل أيامي متوسعة وممتلئة بالنعم. اللهم اجعل نصيبي وقدري مباركا ومنورا. يا رب اجعل قلبي مشرقا بالطمأنينة والخير. اللهم صل على سيدنا محمد وآله واجعلني من الموفقين برحمتك وارحم الراحمين. اللهم اجعل قدري مزينا بالنعم والفرج. يا رب ارزقني طمأنينة وسعادة دائمة. اللهم فتح لي أبواب الرزق والخير. يا رب اجعل نصيبي متجددا ومباركا. اللهم اجعل أيامي مشرقة ومزينة بالسرور. يا رب انزل علي بركتك وهداك. اللهم اجعل قلبي متصلا برضاك وحكمتك. يا رب اجعل مستقبلي ناعما ومباركا. اللهم
ارزقني خير الأيام والرزق والسعادة. يا رب اجعل حياتي هادئة وممتلئة بالطمأنينة. اللهم فتح لي كل باب مغلق برحمتك. يا رب اجعل نصيبي في الخير والهدى والفرج. اللهم اجعل قدري موفقا وممتلئا بالنعم. يا رب انزل علي فرحا وسرورا وبركة. اللهم اجعل أيامي ناعمة ومزينة بالخير. يا رب اجعل حالي متحسنا ومباركا. اللهم ارزقني رزقا واسعا ومباركا في كل شيء. يا رب اجعل نصيبي دائما وممتلئا بالفرج. اللهم فتح لي أبواب الخير والرزق والسرور. يا رب اجعل قلبي مشرقا بالطمأنينة والخير. اللهم اجعل أيامي موفقة ومزينة بالرضا. يا رب أنزل علي بركتك وفضلك دائما. اللهم اجعل نصيبي مضاعفا وممتلئا بالخير. يا رب اجعل قدري موجها إلى النجاح والسرور. اللهم ارزقني في الدنيا والآخرة فرجا وسعادة. يا رب اجعل حياتي مزينة بالطمأنينة والنعم. اللهم اجعل أيامي مباركة ومتوقعة بالرزق. يا رب أنزل علي فضلك ورحمتك وهداك. اللهم اجعل نصيبي في كل مجال مباركا ومنورا. يا رب اجعل قدري متسعا. يا رب اجعل قدري متسعا وممتلئا بالخير والفرج. اللهم ارزقني نورا وهدى وسعادة دائما. يا رب اجعل أيامي ناعمة وممتلئة بالرضا والخير. اللهم اجعل نصيبي وقدري مشرقا ومباركا. يا رب اجعل قلبي متصلا برضاك وحكمتك دائما. اللهم اجعل أيامي موفقة وممتلئة بالنعم والرزق. اللهم اجعل نصيبي في كل خير مباركا ومنورا. يا رب ارزقني فرحا وسرورا وسلامة دائما. اللهم اجعل قدري مشرقا ومباركا برحمتك. يا رب اجعل نصيبي وحياتي مزينة بالخير والسرور. اللهم اجعل أيامي متوسعة وممتلئة بالنعم والفرج. اللهم اجعل قلبي مشرقا بالطمأنينة والهدى والرضا. اللهم صل على سيدنا محمد وآله واجعلني من الموفقين برحمتك وارحم الراحمين.